مرحبا بكم من جديد. مواقف محرجة نتعرض لها تضحكنا أحيانا وتربكنا أحيانا أخرى، ولعل الحزوقة هي أحدها. ما أسبابها وكيفية علاجها فهو ما سنتعرف عليه سويا في هذه الفقرة التي نستضيف فيها دكتور الصحة العامة مجدي شحادي. أهلا بك دكتور. أهلا بك. دكتور، بداية نود أن نعرف ما هي الحزوقة وكيف نصاب بها. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. الحزوقة هي رد فعل طبيعي منعكس طبيعي بيحصل بجسم الإنسان، يقوم بالدور الأساسي فيه الحجاب الحاجز، الديافراغم. الحجاب الحاجز هو مثل ما الكثير بيعرفوا عضلة على شكل غطاء تفصل بين التجويف الصدري والتجويف البطني في الجسم. هذا الحجاز، هذا الديافراغم بيوصلوا العديد من الأعصاب. أهم هاي الأعصاب هو العصب الحجابي. استثارة هذا العصب الحجابي ممكن أن تؤدي إلى تقلص الحجاب الحاجز بطريقة فجائية، تؤدي إلى دفع الهواء باتجاه الحنجرة، ويكون الرد من الحنجرة على هالشيء بإغلاق لسان المزمار. لسان المزمار يغلق ويؤدي إلى الصوت المميز للحازوقة، وهو هيك. عشان هيك بالإنجليش اسمها هيكب. فعشان هيك هو الصوت المميز للحازوقة ينتج عن هذا التقلص الفجائي للحجاب الحاجز. ممكن أن يتكرر هذا التقلص بنسبة 4 إلى 60 مرة في الدقيقة. ممكن يعني يتكرر بشكل مستمر جدا. هل هناك دكتور أنواع للحزوقة؟ هناك أنواع للحزوقة بالنسبة لعدد تكرارها. عندنا الحزوقة العابرة اللي هي ممكن تكون مرة مرتين 3 مرات باليوم، وعندنا الحزوقة المستمرة اللي ممكن تستمر بتكرار كثير أكثر من 48 ساعة يعني بمدة الأزمة الحزوقية. بتختلف من خلال العارض أو من خلال السبب المسبب لها. لنتحدث عن طريقة علاج هذه الحزوقة، كيف يمكن أن نوقفها عندما تصيبنا؟ هلأ إحنا بالنسبة لنا لحتى نعرف كيفية العلاج طبيا لازم بالأول نعرف السبب. إذا عرف السبب بطل العجب وعرف العلاج. أسباب الحزوقة كثيرة. هناك أسباب عند الأطفال وهناك أسباب عند البالغين. الحزوقة عند الأطفال هو رد فعل أو منعكس أو ريفلكس آرك طبيعي، يفسره العلماء ب3 نظريات مهمة جدا. أول نظرية تقول أو هي نظرية النشوء والتطور. يقول العلماء وخصوصا في جامعة كالجاري بكندا اكتشفوا أنه هاي الحزوقة بتبدأ مع الإنسان وهو جنين في أواخر الأسابيع من الحمل، وهي شبيهة جدا بطريقة التنفس عند البرمائيات، أي هي طريقة البلع. واستدلوا على هذا الاكتشاف أو على هذه النظرية بأنه التنفس عند البرمائيات عن طريق البلع والحازوقة يمكن إثباط بزيادة كمية ثاني أكسيد الكربون داخل الجسد، وكمان بأنواع من الأدوية اسمها جابا بي ريسبتورز أجونستس. فاستدلوا على أنه طريقة إيقاف واحدة فطريقة حصول هي واحدة، واستدلوا على هاي النظرية بهالأمر. عندنا نظرية تانية للحزوقة عند الأطفال، وهي أيضا أنها بتبلش أثناء المرحلة الجنينية، ألا وهي تمرين عضلة الشهيق اللي هي بتكون صارت اوريدي متكونة ولكن لا تعمل بعد لأنه الإنسان يكون في بطن الأم. فلتمرينها ولمنع من الضمور أو الموت تحصل الحزوقة في عمر الجنين وتستمر حتى بعد الولادة، وبتكون كتير في عمر الرضاعة. هل تختلف حزوقة الكبار عن حزوقة الصغار؟ حزوقة الصغار مثل ما عم نقول هي منعكس فيزيولوجي طبيعي يصير، ولكن عند الكبار الحزوقة هي
ممكن يكون عارض مرضي أو ممكن يكون لاستثارة معينة للحجاب الحاجز، وهو ليس شيء فيزيولوجي بالمرة. وهل طريقة العلاج تختلف دكتور بين الكبار والصغار؟ بين الكبار والصغار تختلف طريقة العلاج، لأنه إحنا عند الصغار لما يكون في الحزوقة بنصبر أكثر شوي لأنه هي شيء طبيعي، ولكن ممكن عندنا دواء اسمه كوليك كول بيجي عن طريق النقاط، ممكن نقط نقطتين ثلاثة للطفل تروح فيه الحزوقة. عند الكبار العلاجات مختلفة جدا، وبنرجع بنقول هي تأتي علاج للأسباب، يعني هي 4 أنواع من العلاجات. أول شيء علاج الأسباب المؤدية للحزوقة، 2 هي علاجات طوارئ وهي اللي حكينا عنها، أنه المعتقدات أو الموروثات اللي بعض الناس بيفكروا إنها خرافات، ولكن لا، هي لها أساس علمي واضح. النوع الثالث من العلاجات هو العلاجات الدوائية، والنوع الأخير وهو علاج نادر ما يلجأ له هو العلاج الجراحي. فينا نفصل العلاجات شوي. أول شيء العلاج لسبب الحزوقة. إذا كان عندنا السبب على سبيل المثال هو الاضطرابات الهضمية، الاضطرابات الهضمية هي سبب من الأسباب المؤدية إلى الحزوقة. كيف؟ الاضطرابات الهضمية تؤدي إلى تمدد المعدة وتمدد المصارين مما أو الأمعاء، مما يؤدي إلى الضغط على الحجاب الحاجز وتشريخه واستثارته، مما يؤدي فيه إلى التقلص والبدء بالعملية اللي حكيناها كيف تبدأ الحزوقة. فهون احنا بنيجي بنعالج السبب المؤدي الى تمدد المعده، ان كان غازات بنعالج الغازات، ان كان ورم في المعده يؤدي الى تمددها وكبرها وتشريخ او تخريش الحجاب الحاجز نستأصل هذا الورم او نعالجه، ان كان مثلا نوع من المأكولات اللي بناكلها احنا مثل المرطبات مثل الكحول مثل المأكولات المليئه بالبهار بنخفف منه. هالشي هو علاج للسبب ينفي الحزوقه نفسها. النوع الثاني من العلاجات هو العلاج الشعبي الموروث، ولكنه علاج شعبي موروث وله حقيقة علمية وله يعني إثباتات علمية كبيرة. أول نوع منهم هو اللي يؤثر على زيادة نسبة ثاني أكسيد الكربون في الجسد، وبالتالي تثبيط استثارة الحجاب الحاجز. عندنا يعني طريقتين تقليديتين يستعملوا، هو كتم النفس. احنا لما نكتم النفس بنكتم ثاني اكسيد الكربون اللي المفروض نخرجه بالزفير، بنكتمه داخل جسمنا، بترتفع نسبة ثاني أكسيد الكربون بالجسد. الطريقة الثانية هي التنفس بكيس ورقي. لما نتنفس نتيجة التنفس الزفير هو ثاني أكسيد الكربون، فبنرجع بنستنشقه، بيزيد نسبة ثاني أكسيد الكربون داخل جسدنا، يثبط الاستثارة، تثبط الاستثارة للحجاب الحاجز. النوع الثاني من الموروثات التقليدية تعمل على استثارة العصب المبهم، اللي مثل هو ماذا هنا تحديدا؟ مثل ماذا؟ أول شيء عندنا شيء اسمه شد اللسان. بنشد اللسان، بنشده لقدام، يستثار العصب المبهم، فينكسر عنا المنعكس الحزوقي. شغلة تانية عنا انه احنا نجيب ثلج نكسره ونخلي الانسان اللي عنده حزوقة يبلعه بشكل مباشر. كمان بصير في تخريش للبلعوم او للجدار الداخلي للبلعوم، فبصير عنا استثارة للعصب المبهم. عندنا كمان شيء اسمه جاج ريفلكس، اللي هو انه احنا نحمل اصبعنا نحطه على مؤخرة اللسان، نلمس فيه مؤخرة اللسان أو نلمس فيه اللهات. كمان هالشي ممكن يكسر لنا المنعكس الحزوقي. وعندنا كمان شغلة اللي هي الغرغرة بالماء الفاتر. بشرب مي بغرغر فيه، ما بعرف كيف بتنقال صحيح، بقولوا بغرغر فيه. كمان ينكسر عندي المنعكس الحزوقي. أيضا هناك من يعتقد أن النقزة أو النأزة تسبب إيقاف الحزوقة، ما مدى صحة؟ ممكن أن تكون صحيحة لمدى ما معين، أنه هي تؤثر على الجهاز العصبي المركزي، وبالتالي تؤثر على العصب المبهم وتستثيره،
فينكسر عندنا المنعكس الحزوقي. ممكن تكون صحيحة ولكنها مش صحيحة 100%. الطرق اللي ذكرناها هي طرق أفضل، وهي طرق علاجات طارئة للحزوقة. النوع الثالث من العلاجات ألا وهي العلاجات الدوائية. نعم. العلاجات الدوائية عندنا 3 أنواع، أو عندنا أكثر من نوع من العلاج الدوائي، ولكن الأكثر فاعلية منهم هو أول شيء ليدوكاين جل، 2% ليدوكاين جل، بنمسح فيه الأذن الخارجية، يؤثر على طبلة الأذن وعلى الجزء من العصب المبهم الموجود فيها، فيؤدي أيضا إلى كسر المنعكس الحزوقي. عندنا كمان كلوروبرومازين، وهو دواء نيروليبتيك اللي هو مضاد للذهان. ممكن ناخده احنا 25 ملغ 3 مرات يوميا على مدى 10 أيام، ولكن هذا لأنه مضاد للذهان بيكون عنده يعني آثار جانبية كتيرة، منها النعاس، منها الارتخاء. وعندنا كمان شيء اسمه باكلوفين، دواء اسمه باكلوفين، وهو يستعمل إجمالا لترخية العضلات، وبالتالي لترخية الحجاب الحاجز وإزالة تقلصه. نعم دكتور، وباختصار لو سمحت، هل حالات الانفعال ممكن أن تسبب لنا الحزوقة؟ حالات الانفعال ممكن أن تسبب الحزوقة. لماذا؟ لأنه الحالة النفسية تؤثر على الجهاز العصبي بطريقة مباشرة، والجهاز العصبي لديه طرق تؤدي إلى جميع أعضاء الجسم، ومنها الحجاب الحاجز الذي يصل إليه الجهاز العصبي عن طريق العصب الحجابي، فيؤدي إلى تقلصه وحدوث المنعكس الحزوقي اللي حكينا عنه في تعريف الحزوقة. نعم دكتور مجدي شحادي، أشكرك جزيل الشكر لحضورك معنا ولهذه المعلومات القيمة. شكرا جزيلا لك. شكرا لكم. السلام عليكم. مشاهدينا، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى ختام هذه الحلقة من برنامج صباح فلسطين. نلتقي في حلقة مقبلة، دمتم في رعاية الله. تابعتم في فقرات صباح فلسطين اليوم: الصحافة الثقافية في فلسطين في آخر سلم الأولويات الإعلامية، وحش الغلاء يفترس الأراضي في غزة، الحازوقة أسبابها وعلاجها.